رفعت قضية نفقة ومتعة لتسترد حقها، لكنها لم تكن تعلم أن ابنتها ستخرج مفتاحاً صدئة أمام القاضي لتكشف عن سر شيطاني مدفون ينهي حياة الأم للأبد. ما هو سر كهف العبيد؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت، حيث نبحر معا في عالم القصص التحفيزية والملهمة لنستخلص أقوى دروس الحياة لتنمية وتحسين الذات. قبل أن نبدأ سرد هذه الملحمة القاسية، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم تحفيزنا اليومي. والآن نفتح معا دفاتر الماضي المظلم. وقفت بكل قوتي داخل قاعة المحكمة المظلمة، أرفع وثيقة النفقة والمتعة ضد الرجل الذي عشت معه عقودا. طالبت بحقي بعد سنوات العذاب. نظر إلي القاضي أزمير من فوق منصته الخشبية العالية بنظرات صارمة هزت أركان القاعة، وطالب ببدء الاستماع إلى الشهود. في الجانب المقابل كان زوجي زادور يقف بجسده الضخم وثقته المريبة، يبتسم بثقة وكأنه يعلم يقينا أنني أسير نحو فخ مدمر. وفجأة انفتح الباب وتقدم ابني الأكبر بركين بخطوات ثقيلة، لكنه بدلا من أن يأتي إلي وقف متصلبا بجانب أبيه زادور. لم يكن باركين وحده، بل دخلت خلفه ابنتي تالين وأخوها الأصغر سيردان، واصطف أولادي الثلاثة في صف واحد خلف أبوهم ضدي. اتسعت عيناي من الصدمة، وشعرت بخنجر يمزق قلبي. أولادي الذين قضيت عمري في خدمتهم يقفون اليوم ضدي في المحكمة لحرماني من حقوقي. رفع باركين إصبعه مشيرا إلي، وتحدث بصوت جهوري أمام القاضي قائلا: هذه المرأة لا تستحق درهما واحدا، بل هي من يجب أن تعاقب. ارتبك محامي غايان، وتراجعت خطواته إلى الخلف، وهو يرى القضية تنقلب رأسا على عقب بشهادة الأبناء ضد أمهم. ثم تقدمت ابنتي تالين وأخرجت من ثوبها مفتاحا حديديا قديما وصدئا، وقالت للقاضي: السبب في صندوق كهف العبيد السري الذي تخفيه أمنا. خيم الصمت القاتل على القاعة، وشحب وجهي تماما عندما ذكرت تالين اسم الكهف السري. والتفت القاضي نحو المفتاح بصدمة غير متوقعة. ضرب القاضي أزمير بمطرقته الخشبية بقوة، ووجه حديثه للجميع آمرا الحراس بالتحرك فورا لفتح ذلك الكهف والتحقق من هذا السر الصادم. تقدم الحارس العملاق بروشو بندبته الشهيرة ونظراته القاسية، وتسلم المفتاح من يد القاضي لينفذ الأمر الملكي دون تردد. انطلقت البعثة تحت سماء عاصفة حتى وصلوا إلى مدخل الكهف السري المخفي خلف حبال برية كثيفة. وبدأ الحارس بروش في شق الطريق بسيفه الحاد. وداخل الكهف المظلم اقترب بروش من صندوق خشبي ضخم مقيد بالحديد، ووضع المفتاح الصدئ في القفل القديم
ليدور بصرير مرعب. فتح باركين غطاء الصندوق الثقيل لتخرج رائحة الغبار والماضي وتنعكس على وجهه صدمة لا يمكن لعقل أن يستوعبها. عاد الجميع إلى قاعة المحكمة، وتقدم ابني الأصغر سردان وهو يحمل دفتراً جلدياً قديماً. وجدوه داخل الصندوق وبدأ يقرأ بكلمات مرتجفة. قال سردان بصوت مسموع: هذا الدفتر يثبت أن أمنا كاميليا كانت تدير تجارة سرية لبيع عبيد وخدم السلاطين، وأنها هي من سحبت أموال أبينا. ولم تكتف المحكمة بذلك، بل استدعى القاضي الخادمة العجوز ميرال، التي دخلت بظهرها المنحني وملامحها الخائفة لتدلي بشهادتها الأخيرة. بكت الخادمة ميرال وأشارت بإصبعها المرتجف نحوي قائلة: نعم، سيدتي كاميليا هددتني بالطرد والعقاب إن كشفت أمر هذا الكهف السري لزوجها زادور. هنا نظر إلي زوجي زادور بجسده الضخم وعيونه الزرقاء الحادة، وابتسم ابتسامة النصر الكامل بعد أن تكشفت كل ألاعيبي أمام أولادي والمحكمة. ساد الصمت التام، ونظر القاضي أزمير بصرامته المعهودة إلى الأوراق، ثم أعلن أن المحكمة ستتخذ الآن قراراً حاسماً بناءً على هذه الأدلة الجديدة. في هذه اللحظة التفت إلي محامي غايان وعلامات الهزيمة تملأ وجهه النحيل، وأخبرني هامساً أن الموقف أصبح مستحيلاً بعد شهادة الخادمة ميرال. شعرت بالأرض تدور بي، وتراجعت بخطوات متثاقلة إلى الخلف، بينما كانت عيون الجميع في القاعة تحاصرني بنظرات الاحتقار والاتهام. تقدمت ابنتي تالين مجدداً وأشارت إلى صفحة معينة في الدفتر الجلدي القديم لتكشف للقاضي عن تفاصيل مؤامرة أخرى لم يكن أحد يعلمها. تحدث ابني الأكبر باركين بحرقة وألم قائلاً للقاضي: لم نكن نتخيل يوماً أن أمنا هي من سرقت أحلامنا وباعت ممتلكات أبينا خلف ظهره. أخرج زوجي زادور ختماً ذهبياً قديماً من جيب عباءته المخملية، ووضعه أمامه على الطاولة ليوجه الضربة القاضية التي ستنهي هذه القضية تماماً. التقط القاضي أزمير الختم الذهبي وقارنه بالوثائق المأخوذة من الكهف ليتأكد للجميع أن التوقيعات المزورة كانت تخصني وتخص تجارتي السرية. نظر إلي ابني الأصغر سردان بنظرة عتاب وشطب اسمي من قلبه، ثم تراجع ليقف بجوار إخوته، تاركاً إياي وحيدة في مواجهة مصيري المحتوم. تحرك الحارس الضخم بروش بخطوات مرعبة نحو الأبواب الخشبية الكبيرة للقاعة، ووقف هناك يغلق المخرج تماماً لمنع أي محاولة للهروب. وقف القاضي أزمير في هيبته الطاغية، ورفع مطرقته في الهواء ليعلن إسقاط قضية النفقة والمتعة وبدء محاكمتي بتهمة الخيانة والسرقة. سقطت على ركبتي فوق بلاط المحكمة البارد، وشعرت بأن كل خططي التي نسجتها طوال سنوات انهارت في لحظة واحدة أمام أعين أولادي
أصدر القاضي أزمير أمره الصارم إلى الحارس بروش بالتحفظ علي ومنعي من مغادرة العاصمة حتى يتم حصر كل الأموال المسروقة من زوجي. التفت زوجي زادور بجسده الضخم ومشى بخطوات واثقة نحو مخرج القاعة دون أن يلتفت خلفه أو يمنحني حتى نظرة شفقة واحدة. وتبعه ابني الأكبر باركين وابنتي تالين يسيران خلف أبيهما كظله، تاركين إياي خلفهما، وكأنني لم أكن يوما جزءا من حياتهما. توقف ابني الأصغر سيردان لثانية واحدة عند الباب الخشبي الكبير، ونظر خلفه بنظرة حائرة غامضة قبل أن يختفي هو الآخر مع الباقين. أصبحت قاعة المحكمة خالية تماما من حلفائي وأعدائي، وبقيت وحدي تحت ضوء النافذة الضيق أسترجع شريط حياتي وكيف تحولت من سيدة قصر إلى متهمة. اقترب مني الحارس العملاق بروش، وبصوته الخشن الخالي من أي مشاعر أمرني بالنهوض لمرافقة الحرس إلى مكان احتجازي المؤقت. وفي زاوية الغرفة كان الكاتب سيلوم يدون بحبره الأسود كل الكلمات والاعترافات ليوثق في دفاتر السلاطين أكبر قضية خيانة شهدتها المدينة. خرجت من باب المحكمة تحت المطر الغزير الذي غسل مساحيق وجهي، واقتادني بروش نحو عربة حديدية باردة تنتظر في الظلام. وبينما كانت العربة تتحرك بي وسط الوحل، تلاشت دموع الخوف من عيني الخضروين، وحل مكانها غضب عارم وفكرة جديدة للانتقام من الجميع. جلست داخل الزنزانة الحجرية الباردة، وبدأت أبحث في زوايا الغرفة الضيقة عن أي مخرج أو فكرة تمكنني من استعادة السيطرة وقلب الطاولة مجددا. كان الحارس الضخم بروش يقف كالجبل خلف الباب الحديدي، يراقب كل حركاتي بنظراته القاسية التي تؤكد أن الهروب من هنا لن يكون سهلا. وفي ذات الوقت كان زوجي زادور في قصره يجلس منتشيا بالنصر، يعيد حساباته ويجمع أمواله المستردة التي حاولت الاستيلاء عليها. وقف ابني الأكبر باركين بجوار أبيه يراقبه بصمت ورغم استعادة الأموال، إلا أن ملامحه كانت تحمل قلقا دفينا من العواقب القادمة. أما ابنتي تالين فقد ابتعدت عن صخب الاحتفال بالنصر، ووقفت عند النافذة تتأمل الضباب، وكأن ضميرها بدأ يستيقظ بعد تدمير أمها. وفجأة تعثرت يدي بحجر فضفاض في جدار الزنزانة، وعندما سحبته وجدت خلفه قصاصة ورق قديمة تركها سجين سابق تحتوي على سر خفي. قرأت السطور المكتوبة بدقة لتتسع عيناي خضراوان بصدمة متبوعة بابتسامة مكافحة، فالورقة تكشف عن ممر سري يخرج مباشرة خلف أسوار القلعة. وفي تلك الأثناء كان ابني الأصغر سيردان يسير في ممرات القصر المظلمة، يشعر بثقل الخيانة التي ارتكبناها جميعا بحق ترابط عائلتنا. وبدون إضاعة للوقت بدأت أدفع الكتلة الصخرية الكبيرة بكل ما أوتيت من قوة، حتى انفتحت فجوة مظلمة تؤدي إلى نفق الهروب السري. خطوت خطوتي الأولى داخل النفق المظلم، ونظرت خلفي إلى الزنزانة الفارغة نظرة أخيرة متوعدة،
مقسمة أن أعود لأستعيد كل شيء وأعاقب من خانني. تسللت عبر النفق الأرضي الضيق والرطب، وكان الغبار يخنق أنفاسي، لكن شغف الانتقام كان يدفعني للأمام وسط هذا الظلام الدامس. وفي الصباح فتح الحارس الضخم بروش باب الزنزانة لتسقط المفاتيح من يده بصدمة عارمة، عندما وجد الغرفة خالية تماماً وفجوة النفق مفتوحة. ركض بروش مسرعاً إلى القاضي أوزمير ليعلن عن هروبي، لتهتز قاعة المحكمة بغضب القاضي الذي أمر بقلب المدينة رأساً على عقب لإنفاذ العدالة. خرجت أخيراً إلى الحرية من فوهة النفق المخفية بين أشجار الغابة الكثيفة، ونظرت إلى أبراج القصر البعيدة، وأنا أعلم أن رحلتي الحقيقية قد بدأت الآن. توجهت إلى حانة سرية قديمة في أطراف المدينة، والتقيت هناك بأشخاص خارجين عن القانون لأعرض عليهم وثائق سرية تدين كبار رجال السلاطين. وصلت أخبار هروبي إلى القصر، ليتلاشى الفرح تماماً عن وجه زوجي زادور، الذي أدرك فوراً أن حياته وحياة أبنائه أصبحت في خطر حقيقي. بدأت ابنتي تالين تفتش غرفتي القديمة بهستيريا، بحثاً عن أي دليل أو خريطة قد تكشف لها عن المكان الذي يمكن أن أختبئ فيه أو الخطوة القادمة. أما ابني الأصغر سيردان فقد انهار تماماً وجلس على عتبات القصر يبكي ندماً، شاعراً بأن تفكك هذه العائلة كان بسببه. عندما قدم المفتاح للقاضي، جمعت جيشاً صغيراً من المرتزقة الأقوياء في زقاق مظلم، ودفعت لهم بسخاء من أموال المخفية، وأمرتهم بالاستعداد للهجوم الأكبر واستعادة قصري. وفي منتصف الليل وتحت ضوء قمر أحمر كدموع قلبي، بدأت مع رجالي في تسلق جدران القصر العالية لنصنع نهاية تليق بكل من تجرأ ووقف ضدي. تسللت عبر الممرات الداخلية المظلمة للقصر التي أحفظها شبراً بشبر، وخلفي رجالي الأشداء نتحرك كالأشباح لاستعادة ما سلب مني عنوة. استيقظ ابني الأكبر بركين فجأة من نومه على صوت خطوات خافتة ومريبة تقترب من جناحه، وشعر بأن مكروها كبيرا يوشك أن يحدث. فتح بركين الباب ليجدني واقفة أمامه. تسمر في مكانه من الصدمة وهو يرى أمه الهاربة تقف في قلب القصر وتوجه إليه نصل الخنجر الحاد. اقتحمت الغرفة الكبرى على زوجي زادور، الذي تراجع خطوة للخلف بجسده الضخم قبل أن يستجمع قوته وينظر إلي بغضب عارم لم أره من قبل. اندفعت ابنتي تالين إلى الغرفة على صوت الضجيج، ووقفت بجانب أبيها ترتجف رعبا، وهي ترى المرتزقة يحيطون بالمكان من كل جانب. وكان ابني الأصغر سيردان يقف متصلبا بجوار النافذة، يمسك بالدفتر الجلدي القديم الذي كشفني في المحكمة، وكأنه يمسك بدليل نجاته الوحيد. قلت لهم بصوت بارد ثاقب: ظننتم أنكم انتصرتم في المحكمة، لكنكم لا تعلمون أن هذا القصر وكل هذه الثروة مسجلة باسمي أنا منذ البداية بأمر السلاطين. وقع نظر زادورة
على الختم الملكي الجديد للوثيقة لتتبخر قوته الضخمة في ثوان. وشحب وجهه وهو يدرك أن اللعبة القانونية انقلبت لصالحه بالكامل. وفجأة انفتح الباب الرئيسي واقتحم الحارس العملاق بروش الغرفة برفقة جنود القلعة، شاهراً سيفه القديم لإنقاذ الموقف في اللحظات الأخيرة. اشتعلت المواجهة داخل القاعة الكبرى، ووقفت بثبات بين رجالي في مواجهة جنود بروشي، لينتظر الجميع الشرارة التي ستفجر نهاية هذا الصراع العائلي الدامي. بدأت المعركة العنيفة داخل القاعة، واندفع الحارس الضخم بروش بسيفه ليرد المرتزقة، بينما كنت أصرخ في رجالي ليثبتوا في مواقعهم ويحموا وثيقتي الملكية. لم يقف ابني الأكبر باركين مكتوف الأيدي، بل اندفع بكل قوته وشجاعته إلى قلب القتال ليدافع عن إخوته ويمنع المرتزقة من الوصول إلى والده زادورا. سحبت ابنتي تالين شقيقها الأصغر سردان المرتعبة نحو قوس حجري آمن ليتواريا عن السيوف المتطايرة والدمار الذي حل بقصرنا في تلك الليلة المظلمة. تحرك زوجي زادور بجسده الضخم وعضلاته القوية، ورغم كبر سنه إلا أنه أطاح بأحد المرتزقة أرضاً، وأثبت أنه لن يستسلم بسهولة لخطة القانونية أو العسكرية. وفي ذروة الاشتباك اقتحم القاضي أزمير القاعة بنفسه، مدعوما بجيش من نخبة حرس السلطان يحمل مرسوما ملكيا نهائيا ينهي هذا النزاع فورا. أمر القاضي بوقف القتال فورا، وقرأ المرسوم: بناء على خيانة الطرفين وتجارة العبيد وسرقة أموال السلاطين يصادر القصر وكل الثروات لصالح خزينة الدولة. نظرت إلى زادورا ونظر إلي، وفي تلك اللحظة الصادمة أدركنا أن صراعنا الطويل وجشعنا دمرنا معا، وخسرنا القصر والثروة التي حاربنا بعضنا لأجلها. التفت أولادي الثلاثة باركينو وتالينو وسردانو ومشوا معا بخطوات ثابتة خارج القصر البارد، تاركين إيانا خلفهم دون كلمة وداع واحدة بعد أن تبرأوا منا ومن أفعالنا. تقدم الحارس العملاق بروش وقيد معصمي ومعصم زادور بالسلاسل الحديدية الثقيلة ليقودنا معا إلى نفس السجن الذي هربت منه، ولكن هذه المرة كعقوبة أبدية. وهكذا انتهت قصة قضية النفقة والمتعة. قصر مهجور وثروة ضائعة، وأب وأم خلف القضبان بسبب جشعهما، وأولاد بدأوا حياة جديدة بعيدا عن لعنة الماضي. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وياريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، وياريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.